تعالوا نشوف السؤال ده ايه مع بعضينا. As regards to the anterior pituitary المفروض the following are correct except، يعني هو حاطط مجموعة حاجات correct على البيتيوتري ما عدا ايه واحدة فيهم اللي هي غلط، يقينا غلط. شوف انا عاوز اعلمكم هنا ستايل طريقة اجابة لو في نقاط انا مش عارفها في الامتحان. انا افترض جدل هو بيقول develops from the alimentary tract، انا والله مش متاكد انها ايه غلط ولا صح، فممكن اعمل علامه يساوي عليها جدلا يعني، ماشي. انا عارف الاجابه بس انا هفترض لكم انا مش عارف. طيب دوبامين reduces prolactin release من البيتيوتري، دي يقين انا عارف ان دي صح، لان الدوبامين antagonists بايه ال او الانتي دوبامين يعني بيزودوا البرولاكتين، بيعملوا هايبر برولاكتينيميا، فهو يبقى هو اساسا انه بيريديوس البرولاكتين، عشان كده الانتاجونست بتاعه بيعليه. is controlled by releasing factors produced in the hypothalamus. نعم فعلا بتطلع ال releasing factors من الهايبوثالاموس على الانتيريور بيتيوتري تطلع الايه الهرمونز بتاعتها. في شورت فيدباك لوب الجونادوتروفينز ريديوس الجونادوتروفين ريليسنج هرمون ريليس. نعم ما بين البيتيوتري والهايبوثالاموس في شورت فيدباك لوب، البيتيوتري تطلع جونادوتروفينز بالنيجاتيف فيدباك ايه يقلل الريليسنج هرمون ايه ريليس من الايه الهايبوثالاموس. وده التيبيكال سيستم عامه في معظم حاجات الفسيولوجي في البودي، نيجاتيف فيدباك انهيبيشن. فهي الريليسنج فاكتورز بتطلع البيتيوتري هرمون زي الجونادوتروفينز، هي لما تطلع تقول لها كفايه بيتيوتري عليا ايه كفايه انا طلعت خلاص ايه نيجاتيف فيدباك انهيبيشن، هدي اللعب شويه. طب يبقى دي ايه الاجابه دي سليمه، في شورت فيدباك ريديوسز نيجاتيف فيدباك انهيبيشن، مظبوط الاجابه صح. فاضل لي دي لايز اباف ذا اوبتيك كازما. البيتيوتري جلاند هنا بيقول هي اللي فوق الاوبتيك كازما، طبعا كلنا عارفين البيتيوتري موجوده في السكال وفوقها الاوبتيك كازما، ولما بيحصل بيتيوتري تيومر بتضغط على الاوبتيك كازما من تحت بالفايبرز فتعمل سبير كوادرانتيك هيمي انوبيا. فانا عندي هذا السؤال يقينا ايه غلط. وانا عندي هنا الرسمه او الصوره ادي البيتيوتري جلاند وفوقها الاوبتيك كازما، يوم ما يحصل تيومر هنا هيضرب على الانفيريور فايبرز، بيبدا الاول ايه سوبيريور ايه هيمي انوبيا هنا اهوت في الحتتين، عشان انفيريور فايبرز هي اللي بتشوف الايه اللي فوق. يبقى اذا انا في معلومه هنا، ده اللي انا عاوز ايه نتعلمه سوا، انا متيقن منها انها غلط، انها ايه اللي هو عاوز الغلط اللي هي لايز اباف ذا اوبتيك ايه كازما، لا ده دي مش above، دي تحت الاوبتيك ازما، فيقينا انا عارف منها هي ديفلوبس من الاليمنتري تراكت، انا مش عارفها، الباقي انا خلاص متاكد منهم. يبقى انا اختار مين في دول؟ خلاص اللي انا متاكد منها lies above the optic chiasma، وهذه هي الاجابه السليمه. ان الرونج ستيتمنت اللي هي دي اللي هي lies above the optic chiasma. السؤال الثاني بيقول بالنسبه للانتيريور pituitary the following are correct except واحده، يبقى هي دي الاكسبشن او اللي هي غلط يعني، انها لايز اباف، لا هي بيلو الاوبتيك كيازما زي ايه الرسمه ما شفناها ايه مع بعض، ادي الكيازما وتحتها ايه بيتيوتري جلاند تحتها مش فوقها. طيب هنا عندي all of the following conditions are causes of anemia in the neonatal period except، كل الحاجات دي تعمل انيميا في النيونيت ما عدا واحده. هو هيريديتري سفيروسايتوز من ساعه ما يتولد وهي شغاله الخلايا سفيريكال دي وشغاله، توين تو توين ترانسفيوجن ممكن هيموليسيس ويحصل ايه انيميا. الفيتامين اي ديفيشنسي والسبتسيميا، السبتسيميا ممكن تعمل طبعا ايه الانيميا في اليونيت لان بتبقى سبريسيف للبون مارو. سي برضو عادي كده انا متاكد الثلاسيميا بتيجي متاخر ان لايف، ليه؟ لان بيبقى فيه فيتال هيموجلوبين مظبط المسائل لحد ما يبدا الايه الخلايا بالبول مره ما تقدرش تطلع الفيتال هيموجلوبين، يبدا الابنورماليتي تبان. فتيبيكال الثلاسيميا بتبان في اولدر ايج جروب كده اهوت، وتبص تلاقي ايه الطفل بدا الابنورماليتي في البونز والسكال ابنورماليتي الكاركترستيك بتاعتها. لكن انا عندي هنا لما اجي انا افكر واختار، انا عارف الثلاسيميا دي بتيجي ليتر ان لايف، يبقى هي دي الاجابه الغلط، هو عاوز الغلط
نفترض انا مش متاكد من فيتامين اي ديفيشنسي، نفترض لسه مش متاكد، دول انا عارف انهم صح بتعمل من الطفوله وممكن السبتسيميا برضو، ولكن البيتا ثلاسيميا عارف انها ليتر ان لايف، يبقى انا يقينا اقدر اؤكد هنا ان الاجابه هتكون ايه؟ بيتا ثلاسيميا، حتى لو في واحده تانية انا مش عارفها، ما انا بقارن ما بين حاجه متاكد منها. عشان كده مهم قوي الواحد يبقى متاكد من المعلومه ان البيتا ثلاسيميا بتبريزنت ليتر ان لايف، لان هيموجلوبين الهيموجلوبين اف بيبقى ايه؟ ممشي الحال لحد مرحله معينه، وبعد كده يبان الايه؟ الديفكت ليتر ان لايف، فتبص تلاقي لما يكبر تبان ايه؟ اعراض الايه؟ الثلاسيميا والانيميا والحته دي، بيبقى اسيمتوماتيك لحد ايه؟ 3 to 6 months of age، وتبدا ايه؟ الابنورماليتي. لا مش في لحظه الايه؟ ما هو لسه مولود، هو بيسال هنا عن نيونيتال بيريود، لسه مولود دلوقتي. فهيريديتري سبينوسايتس ممكن نلاقي معاه الهيموليسيس هنا، سبتسيميا وسبريشن بول مارو، وفيتامين اي ديفيشنسي ممكن تعمل سام فورم. لكن البيتا ثلاسيميا وي نو انها بتيجي متاخر شويه عقبال ما الفيتال هيموجلوبين بعد فيو مانث يكون خلص، تبدا ايه؟ الاعراض تبان، والطفل يطلع فيه الابنورماليتيز والانيميا وكده، والسكال بتبان، دي التيبيكال بتاعه الايه؟ الثلاسيميا سكال المشهوره، نتيجه الايه؟ البول مارو هايبر اكتيفيتي فيها، بتبص تلاقي مدياني الشكل ده بتاع السكال المشهور. عندي هنا 32-year-old newly married lady is complaining of watery vaginal discharge which has a fishy odor. يبقى واحدة عندها 32 سنة newly married وعندها ايه؟ watery vaginal discharge، بس الكلمة الفيتشر الخاصة هنا انه fishy odor دي، especially post coital كمان. She denies any fevers، ما عندهاش اي fever ولكن عندها الديسشارج فاجينال ديسشارج فيشي الاودر بتاعته. The likely diagnosis is، شوفوا مجرد ما كلمه فيشي اودر دي بتتقال في انا عندي انواع، يعني لو قال لي مثلا في وايت باتشز هقول بونيليا مثلا. السيفلس طبعا بيدي هيستوري ودي ستوري تانية كبيره، لو في بين في البلفس الى اخره ممكن بلفيك انفلاماتوري ديزيز تبقى، لكن هنا الفيشي اودر دي كاركترستيك لحاجه اللي هي مين؟ البكتيريا الايه؟ فاجينوزس. طب ايه هي بقى البكتيريا الفاجينوزس دي؟ دي عباره عن الاتي، هي a type of vaginal inflammation caused by the overgrowth of bacteria naturally found in vagina. يعني هي ما هيش حاجه خارجيه، هي overgrowth للبكتيريا اللي موجوده داخل الفاجينا، وكاركترستيكالي بتدي ايه؟ فيشي اودر. واهم حاجه نعرف علاجها البكتيريا الفاجينوزس، المترونيدازول والكليندامايسين كريم، ده اورال بيتاخد وده ممكن كريم، الاثنين مع بعض بيجيبوا نتيجه مذهله فيها، سواء المترونيدازول والكليندامايسين بيجيبوا نتائج جيده جدا فيها، ولكن هي كلمه واحده اللي ساعدتني في التشخيص، الا وهي كلمه ايه؟ فاجينال ديسشارج وفيشي اودر، دي تساوي على طول بكتيريا الايه؟ فاجينوزس على طول، يعني الاجابه هي ايه؟ دي. طيب السؤال اللي بعد كده، which of the following statements about ischemia reperfusion syndrome is correct؟ هو ايه حكايه ischemia reperfusion دي؟ لما بيحصل ischemia في تيشو وبعد شويه البلاد فيسلز تتفتح نتيجه الثرومبس اتشالت او الامبولاس امبوليكتومي او الكورونا اللي فتح تاني الاخ يدخل البلاد فلو بجبروت، فالحته الاسكيميك دي بتكون ايه؟ هي يعني في حاله اضطراب شديده ومقلله انتاج الانتي اوكسيدنتس فيها، وفيها ديستربنس معينه نتيجه الهايبوكسيا، لما فجاه تاخد كميات دم مش طبيعيه مع اكسجين داخل وهي مقلله ضاعف تكوين الانتي اوكسيدنتس جواها، الاوكسيديتيف راديكالز اللي موجوده في البلاد ممكن تعمل اوكسيديتيف دامج جامد جدا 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 ويكون فيتال او مدمر للبني ادم، فبيسموه ريبرفيوجن انجري. فانا الحقيقه هو عاوز بس ايه؟ بيقول which of the following is correct، وبيقول this refers to the cellular injury because of the direct effect of tissue hypoxia. لا ده دي بعد الهايبوكسيا لما بيتفتح الفيسل وقلنا البلاد ده الريبرفيوجن من اسمها بيقول لك ريبرفيوجن ايه؟ انجري. يبقى الهايبوكسيا ده ريبرفيوجن. It is seen after the normal circulation is restored to the tissues following an episode of hypoperfusion.
That's absolutely correct. It is seen after the normal circulation زي لسه ما بشرح لكم اهو is restored to the tissues following an episode of hypoperfusion. يبقى هي الفكره سواء في ليمب، سواء في الهارت، سواء في الكدني، كونسبت ان هو يحصل تيشو هايبوبرفيوجن وبعدين يتحل فجأة وينزل بلاد فلو. ساعات في بعض الحالات بتعمل حاجة اسمها ريبرفيوجن انجري بسبب الاوكسيديتيف دامج العالي. ودي ايه باي ديفينيشن يعني اللي هي it is seen after normal circulation. ده الديفينيشن بتاع is restored to the tissues following an episode of hypoperfusion. دي هنا صورة بس تفكرني بحتة الادي الثرومبس، ولو اتشالت هنا هو فجأة والبلاد فلو بدأ يرجع ممكن يعمل ريبرفيوجن انجري في اللحظة دي. لكن هي مش بتحصل في كل الحالات، ولكن لازم نبقى اوير منها العيان اللي فجأة حصل له عشان نقدر نشخص ونتجه لعلاجها. 51-year-old woman that is diagnosed with invasive cervical carcinoma. يعني واحدة عندها 51 سنة جالها cervical cancer. والبيوبسي pelvic examination والrectovaginal examination revealed البارامتريوم to be free of the disease. يبقى أنا عندي الكون biopsy pelvic examination والrectovaginal examination reveals the parametrium to be free of the disease. يعني الموضوع هنا بنتكلم على cervical cancer. بس ايه بقى؟ بس دي تهمني. but the upper portion of the vagina is involved by the tumor. ده داخله، ده مش واقفه على السيرف، دي داخله في الupper part of the vagina. ومش كده وبس، intravenous pyelography sigmoidoscopy are negative, but a computerized tomography CT scan of the abdomen and pelvis shows grossly enlarged pelvic and peri-aortic nodes. يعني البلفيك والperi-aortic nodes كمان وصل لها المرض. This patient is classified at which of the following stages. هو شوفوا الكانسر سيرفكس مجرد ما يخرج للليمف نودز وهنا بيقول كمان داخل على الفاجينا دي بتدخل على طول في الستيج 3 على طول. يعني بتتحط كقاعده. وانس دخلنا على الليمف نودز بقت ستيج 3 ومعاها الفاجينا. فهنا هوت في الستيجز في ادي صوره هنا هوت ازاي الكانسر سيرفكس ممكن يدخل على الفاجينا وبعد كده يدخل على اليوريتر ويضغط عليه والليمف نودز تتاخد. كل دي بتعتبر دخلنا في ستيج 3 طالما لوكال ليمف نودز. لو حصل ديستنت ميتاستاسيس خلاص بقى دي المرحله الاخيره. ولكن كحاجه لوكال في الليمف نودز هنا هو زي ما هو واصف كده البلفيك والبري اورتيك نودز اللي هي بالدرين المنطقه دي، لو دول بس الانرج واقفين على ستيج 3. خرجنا بقى عن كده بره ده دخلنا في مرحله تانية اخرى. لكن هي طالما احنا ليميتد للليمف نودز اللوكال والابر بارت اوف ذا فاجينا دي تخليني على طول اتجه لان انا اقول ان انا في ستيج 3. طيب هنا هوت عندي بالاضافه لكده في سؤال جميل هنا بيقول Chaldosynthesis is performed in 19-year-old G1P0 woman with lower يعني gravida 1 para 0 woman with lower abdominal pain and vaginal spotting. يعني هي اتعمل chaldosynthesis في واحدة عندها lower abdominal pain و vaginal spotting. لقوا 3 cc 3 cubic centimeter of clotted blood aspirated اتسحب. هما بيدخلوا في الكالدوس اهوت عمليه الكالدوسينثيسيس وتتسحب وبيشوفوا فيه ويحللوه او يانالايز بيزد على كده. فهم سحبوا لقوا 3 سي سي كلوتد بلاد في الاسبيريشن اللي حاصل. which one of the following is the best interpretation. هو شوفوا طالما الاقي بلاد كلوتد بلاد في عمليه الكالدوسينثيسيس دي على طول يعني بتتجه للتشخيص بتاع اكتوبيك
pregnancy. The patient probably has ectopic. ما هيش 100%. انا ممكن نعمل سونوجرافي، ممكن نشوف الهيومن كوريونيك جونادوتروفينز الاول عاليه ولا مش عاليه. كل دي ايه اساسيات في تشخيص الاكتوبيك بريجنسي، ولكن ايه هنا نقدر نقول probably. عجباني انا قوي probably دي has an ectopic pregnancy، لان طالما انا سحبت في الكالدوثينثيسيس طلع لي clotted blood، يبقى انا عندي هنا ايه احتمال كبير ان تبقى اكتوبيك بريجنانسي، خاصه ان هي عندها ايه لور ابدومينال بين وفاجينال ايه سبوتنج حاصل. ففي احتمال في الاسبيريشن ده لو نون كلوتد بلاد طلع سوري انا اسف كلوتد بلاد لو طلع يبقى الاحتمال الاتجاهي في التفكير هيروح لعمليه اكتوبيك بريجنانسي. يبقى مره اخيره لو جاء لور ابدومينال بين ومع شويه فاجينال بليدنج وسحبنا كلوتد بلاد، هي بس الصوره ايه اللي لخبطت، لكن هي في الاكتوبيك بريجنانسي بيتسحب ايه كلوتد ايه بلاد. The correct statement of vasa previa. تعالوا نشوف موضوع الفازا بريفيا هنا. It is a common safe anomaly of the placental circulation. Of course not. دي حاجة very dangerous هنشوفها دلوقتي. It occurs with circumvallate placenta. say احنا ما نعرفش دي. تعالوا نشوف. Bleeding is from، أنا بس بعيش معاكم التجربة في التفكير، لأن الواحد بيدخل امتحان وبيشوف أسئلة. Bleeding is from the fetal circulation. طب ما دي فعلا هي الفازا بريفيا هي عباره عن ايه؟ يعني لما نيجي نشوفها هنا هي الفازا بريفيا هي بليدنج من الفيتال سيركوليشن. ولو هناخد الصور تعال دي البلاسينتا الابرابشن بلاسينتا اهي اللي هي المخيفه اللي بيبقى اليوترس تندر من الحاجات المخيفه بصحيح يعني. الفازا البلاسينتا بريفيا دي الابرابتشو، دي بلاسينتا بريفيا اللي هي جايه على الانترنال اوس كده. خدوا بالكم البلاسينتا الابرابشن بعيد عن الاوس. هنا اللي جايه على الاوس دي ايه اللي هي بلاسينتا بريفيا. الثانيه فيتال فيسلز هنا من الجنين هي اللي سد الحته دي، معاها مورتاليتي مرعبه. يعني الفازا بريفيا some of the fetal umbilical cord blood vessels اللي هي دي، خدوا بالكم دي مش البلاسينتا run unprotected across or very close to the internal opening of the cervix, internal os. يعني. The major complication from vasa previa is the rupture of the vessels carrying the fetal blood ده وبتoccur at near delivery. الرابشر دي وcondition مرعبة if undetected can lead to very high mortality perinatal تصل ل 56% in undiagnosed cases. حاجة مرعبة فوق ال 50% perinatal mortality لو ما تشخصتش والقرارات الصح اتخذت. فيبقى هنا انا يوم ما هو بيسالني على الفازا بريفيا، خدوا بالكم مش بلاسينتا بريفيا ولا ابرابشو بلاسينتا، دي حاجه اسمها فازا بريفيا. دي عباره عن فيسلز جاي من الفيتال فيسلز جايه على الانترنال اوس، يوم ما تبدا الولاده تتقطع تتفتح بليدنج ملوش حل. ففيري هاي مورتاليتي. بيقول fetal mortality with vaginally is lower than with cesarean section. الإجابة دي غلط، هو بيدور على الإجابة الصح، فدي الإجابة طبعا غلط، ده محتاجة cesarean section أأمن بكتير. complications are mainly maternal rather than fetal. لا ده الجنين هو اللي بيتدمر، فدي برضو غلط، لأن دي blood vessels بتاعت البيبي نفسه. فهنا لما نيجي نشوف هنا دي vessels من البيبي، يوم ما تتقطع ولا يحصل رابشر ليها أثناء الولادة نفسها الجنين هو اللي هيتأثر. ولذا فالإجابة السليمة هنا هي إن دي bleeding من الفيتال سيركوليشن، هو دي الإجابة اللي يقينا صح. الباقي كلهم غلط لأنها مش من البلاسينتال سيركوليشن. قلنا circumvallate it occurs، دي برضو الإجابة دي خاطئة، وحتى لو ما تعرفهاش احنا متأكدين من دي. خدوا بالكم الفيتال مورتاليتي with vaginal delivery مع السيزيريان طبعا هتكون افضل. complications are mainly maternal، لا دي فيتال اساسا، فكل ده غلط ما عدا واحد. bleeding is from fetal circulation زي الرسمه دهيت كده اهو. والى اللقاء ان شاء الله مع موديول اخر.